بسم الله الرحمن الرحيم. قال صراط سراجا كان مالا مفازا طالب تابو خالدا عابد غاسق طعام الله والله فالله إن الله هو الله من الله رسول الله رضي الله قالوا اللهم لله بالله بسم الله قل اللهم ما ولاهم إلا الذين إن الذين على صلاة رجل ألم تر رزقوا أكثر أجرا أجر إبراهيم عرش أم صبرنا ترجعون يرزقون ارجعوا ارجعي اركعوا رب ارحمهما رب ارجعوني إن ارتبتم أم ارتابوا كل فرقة مرصاد في قرطاس والنهار رجال أمر فاصبر قم فأنذر خير आगे वक्फ खैर नज़ीरुन आगे वक्फ नज़ीर